له مواقف. مرحبا. مرحبا. مرحبا يا رجال. السلام عليكم. سلام، يلا حيا هارون، تفضل. مرحبا ومسهلا. كيف حال؟ الله يعافيك. مبروك مبروك. الله يبارك فيك وعقبالك ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. تفضل يا هارون تفضل. شكرا. يا سلام.